عملت قفلة. أنا تعبانة. ما تقلقيش، الباشمهندس محمد دش هيجي ويشوف عندك إيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع فيديو جديد مع قناة محمد دش فن الحرف والنواعي. صلوا على الحبيب عشان قلبك يطيب. طبعا كنز، انت بتلاقيه كنز. يعني بص، كل ده انا لمه اهو. اللونات دي كلها انا لاممها. طبعا دي كنز اصلا، انت بترميه اصلا وهو بيشتغل تاني. شوف بقى، انا لحد دلوقتي ما بجيبش لندا عندي. كل اللوند اللي انا بعملها اللي انا بصلحها وبلاقيها زي دي كده. كل ده بص، وهجربه لكم وهشغل لكم لوند منها وهعمله لكم مية مية. طب استنوني بقى اما افضلكم الحاجة واوريكم. يلا. ورجعنا لكم تاني. طبعا احنا اهو جبنا بقى دي الاول وهنجربها اهي، شغالة مية مية. يبقى طبعا احنا معانا بقى تاني اهو، هنجرب ونشوف لو كده هناخد حاجة من حاجة عشان ايه. طبعا احنا بنجرب على السريع عشان ايه، لو في اي قفلة يا جدعان. ها، دي مش شغالة. طيب دي مش شغالة، يبقى احنا نعمل ايه بقى؟ بص اهو، ناخد ايه، مش عارف ناخد الصغيرة ولا ناخد دي. طب ناخد دي كده، ناخد دي كده ونعمل هنا هات حتتين اسطوبة. طبعا احنا بقى ايه، نمسح البتاع كده اهو، ونجيب هنا كده اهو، ايه عشان ايه، يبقى احنا وفقنا حاجة من حاجة عشان نشغلها. بص بقى، هي كده بقى برضو الموتور هيشتغل. الموتور بص بص اهو، مية مية اهو. يعني احنا كده حاجات لقيناها وشغلناها. طيب هنخش طبعا، دي برضو من ضمن اللي لقيناه برضو في الحاجات. بص بس هنا الموتور بتاعها ايه، بايظ. بص، او الترس اللي جوه بايظ. احنا بقى بص معانا حاجات تانية احنا هنجربها المواتير دي. يبقى احنا كده شغلنا اتنين اهو. خد عين كده الاتنين دولت، وطبعا هنيجي على الموتور ده نجربه. هنجربه ازاي بقى، ونجرب اللوند اهو بالسيريال اللي احنا ايه. شغال اهو.
بص ادي احنا كده جربنا. ماشي، جربنا اللون الدهني. طبعا احنا ايه هنيجي برضو على اللون الدهني ونجربها. عملت قفلة. طب بص بقى، احنا هنشوف القفلة دي وهنرجع لكم، استنوني. رجعنا لكم تاني بقى، هنجرب ايه لندا لندا اهي، لاقيينهم برضو. اللندا دي شغالة اهي. هات لي لندا لندا كده. هات لندا لندا كده. دي ضربة. هات وريني. دي فاصلة برضه. طبعا احنا بقى ايه عشان نفضل نقيس كده ما هياخد وقت، عشان كده ايه هنجيب ايه ناخد اللي شغالين كده. هات اللندا كده، كل واحدة ايه نحطها برضو عشان نبقى احنا ايه نقيسها براحتنا. احنا بس ناخد اللي ايه اللي شغال. دي فيها واحدة. طيب دي فيها واحدة هنلحمها. دي فيها واحدة هنلحمها برضو بالمرة اهي. اهي بس كده. طيب احنا بص هفتحها لكم وهرجع لكم، استنوني. ورجعنا لكم تاني. طبعا احنا ايه هنلحم ايه حط الفيشة.
طبعا بص كتير بقى يعني كده، بص لون الكتير اهي اهي، ده هناك. طبعا انا لو فضلت اجرب لكم كله طبعا الحاجات دي بقى ايه ما بتتعرفش بقى عشان تتعمل. البيضة هي اللي بتتعرف. طبعا في حاجات ايه مش هتتفتح اهي. حاجات البيضة دي بقى بتتعرف، تبقى حاجات صغيرة بقى الواحد يبقى ليه دماغ. بص اهي اهي شغالة اهي. كل ده لاقيه بص اهو. يعني حط كده مع الاستان اللي شغالين. لا شيل الحاجات الكبيرة دي عشان جربنا دي احنا. طبعا الحاجات الكبيرة دي لازم تاخد ايه نقيسها بال طبعا لازم تقيس على السريع عشان لو في اي قفلة. بص اهو شغال. يعني كل الحاجات دي اهو حاجات كتيرة وشغالة. فين الغطا؟ طيب اهو حطوه هناك مع اللي شغالين اهو. اهو شغالة بس ضعيفة، حاسس ان هي ضعيفة اهي اهو. يعني بص شنطة بحالها، شنطة جايبها اهي شغالين اهو. بص اهو اهو شوف غطا اهو. اهو بص اهي. يعني بص ما تجيبش حاجة من هنا. هتحط على اللي شغالين. هات دي مش شغال عشان الواحد يقيس كده. مش هتتعرف خلاص. دي بقى لو مثلا لو فاصلة من هنا، لو فاصلة من تحت اهو شغال ودي شغالة اهي. حطه مع اللي شغال، حطه مع اللي شغال. خد انا بدور على الصغير عشان لو انا حتى قسته يبقى في وقت ايه اقيس فيه. اهو شغال اهو. الغطا بتاع دي فين؟ شوف له غطا من الغطيان دي اهو. شوف غطا من هنا. طب احنا طبعا هنا بص شوف بقى غطا من صغير. مش غطا صغير. طب تعالى شيل لي بقى الحاجات دي.
البوليس. دي اللي شغاله اهو. اه طب احنا بقى ايه، انا وريتك اللي شغال، حط هناك، شيل اه اهو. دي شغاله، بص اهي. فين الغطا بتاع ده؟ شوف غطا، مفيش. شوف غطا من الكبار من اللي انت شايله. اه كده بقى اهو شغال اهو. في الغطا بتاع ده، شوف عندك غطيان كتير اهي اهي. شوف حطه مع اللي شغالين. بص كله شغال يا عم، بص كله شغال. خد حطه مع الشغال. دي بقى عاوزة بتاع مش بص. يلا شوف غطا، خد. احنا بص كده، احنا جربنا كله، احنا كده ايه، دي بايظه خالص، محروقه، دي محروقه، ودي هنجربها. خلي بالك كل دي بنجرب على السري عشان لو في اي قفله، ها برضو دي بقى ايه مش هنعرف نحكم عليها. دي بايظه خالص برضو. احنا بقى كده هنقفل الفيديو على كده. اهم حاجه ما تنساش صلي على حبيبي عشان قلبك يطيب، ووريني الموتور. وطبعا احنا ده لو ما اشتغلش كده هنجرب بقى ايه لف. بص انا جربناه لكم قبل كده، كده تلفوا عكس ايد بص يقيد لك الايه. هجرب لكم مره غير اعمل لكم عليه فيديو للبتاع ده. اهم حاجه احنا هنقفل الفيديو على كده. اهم حاجه ما تنساش تصلي على الحبيب عشان قلبك يطيب، وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته مع فيديو جديد مع قناه محمد دش. وما تنساش فن الحرف والمنوعات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.